السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، من كل قلبي أتمنى تكونون بألف صحة وعافية. اليوم بإذن الله راح أسوي معكم هالفطاير، بتكون بنكهة الزعفران، اختياري طبعًا تقدرون تسوونها بنكهة الزعفران أو بدونها، لكن نكهة جميلة ولذيذة وصراحةً غير اعتيادية، يعني ما نشوفها كثير في المخبوزات، فاليوم قررت أسويها معاكم. والحلو إنه من طقطقة السلام عليكم زيادات ونقصان مني أنا، زدت أشياء ونقصت أشياء بحيث إن نطلع بنتيجة تكون مرة ممتازة، وبإذن الله تضبط معاكم و وتكون أطول وقت ممكن، تكون جميلة ولذيذة بهذا الشكل. مرة ممتاز ومرة مهم إن إحنا ننتبه لجودة الأكل، لمّا تسووا بمكونات ممتازة وجودتها ممتازة راح تعطيكم نتيجة تكون طازجة كذا يوم، يعني أنا في اليوم الخامس أسخّن منها ولسات طعمها لذيذ وطرية ولا تتفتت معاي، فبسم الله خلونا نبدأ. أول شي عندي درجة حرارة المكونات بدرجة الغرفة، يعني قبلها ب5 دقايق راح أطلّع كل المكونات وأخليها على الرف. أول شي عندي الموية، وكمان عندي السكر. طبعًا أنا سويت كمية هالمرة كبيرة، تقدرون تقسمون المكونات من النص وتستخدمونها، وعندي كمان الخميرة. زي ما قلت لكم المكونات من 5 ل10 دقايق تكون على الرف قبل ما تبدون أي شيء، وراح أحركها في هذه المرحلة بس حابة إنه يذوب شوي معاي السكر، مش تخمير لأ، بس إنه أبغى السكر يذوب عشان أتأكد بس إنه شغال معاي ممتاز. الحين راح أضيف كريمة الطبخ أو كريمة الخفق اللي متوفر عندكم استخدموه. زي ما تعودنا كل المقادير بإذن الله مكتوب في صندوق الوصف، راح أكتبها لكم بالتفصيل. والحين عندي الزعفران، طبعًا بس شوي فتت منه شوي بحيث إنه ما يكون كله كذا خيوط، وكمان عندي البيكنج باودر، وكمان عندي الحليب البودرة، آخر شي وليس آخرًا اللي هو زيت الزيتون أو زيت عادي تقدرون تستخدمونه، أو ممكن زبدة. راح أكتب لكم المقادير زي ما قلت لكم في صندوق الوصف بإذن الله. الحين خلصت كل المقادير ما عدا الدقيق، فراح أخلطها مرة ممتاز عشان أتأكد إنها اختلطت ممتاز وما يكون في شي وصلها شي والثاني ما يكون وصله. البيكنج باودر والمكونات هذه كلها لازم تكون مختلطة ممتاز. الحين صار وقت إني أضيف الدقيق الأبيض، مرة مهم أي نوع دقيق أبيض تستخدمونه متعدد الاستخدامات أي نوع، المهم إنه نضيفه على مراحل ما نضيفه مرة واحدة. طبعًا أنا في البداية عجنته على يدي بعدين حطيته في العجانة تقريبًا ربع ساعة إلى 20 دقيقة، أنا أحب أعجنها كثير زيادة لأنها تعطيني صدق قوام مختلف وتعطيني العجينة تكون مختلفة فعليًا ممتازة. الحين في وعاء اللي راح أخمر فيه العجينة راح أحط شوي رشة زيت، وراح بس ألم بيدي العجينة طبعًا تلصق في اليد، مرة مهم تعرفون قوام العجينة، تحسونها لينة وتلصق في اليد، لكن ترى أنا دهنت يديني بشوية زيت. طيب راح أخليها تتخمر لمدة تقريبًا ساعة في الميكروويف بدون ما أشغله أبدًا، أو ممكن في الفرن يكون ما في أي حرارة قريب يعني يوصلها، وبس راح أخليها تتخمر إلين تضاعف حجمها، أو لمدة ساعة بالضبط راح تكون ممتازة. في هذه الأثناء راح نسوي معاكم الحشوة. أول شي في الحشوة اللي هو زيت الزيتون أو زيت عادي، طبعًا أنا أستخدم مقلاية الزهر، فمع الاستخدام عادي يكون فيها شوية كذا تحسون هذه الخطوط طبيعي جدًا. المهم راح أبدأ ضفت شوي بعد ما سخنت عندي ممتاز، راح أبدأ أضيف عشان ما تلصق معانا ولا شي، فلازم نخليها تسخن ممتاز، بعدين راح أضيف أي نوع لحم مفروم عندكم. أنا هنا عندي لحم الكفتة، فيه شوية بصل مع شوية كزبرة. راح أبدأ أضيف المكونات الباقية اللي هو البصل عندي كمان. طبعًا أي لحم مفروم تقدرون تستخدمونه عندكم، حتى المجمد اللي يجيكم مجمد تقدرون تستخدمونه. راح أحركه بس شوي، ما عليكم شفتوا الزيت هذا كله اللي طالع راح أستخلصه كله وأحطه على جنب. الحين شفتوا بعد ما استخلصناه كيف صارت بس عندي اللحمة. الحين ضفت الفلفل البارد مقطع صغير وراح أحركه ممتاز،
وبعدها راح أضيف الطماطم مقطع صغير، مهم لأنها حشوة قطع صغير، لا يغركم ترى الكاميرا تراها مرة قريبة للطاوة، فعشان كذا معطيتكم الحجم يكون أكبر شوي من الواقع، بس ترى مرة مهم إنكم تقطعونها مرة صغيرة. الحين عندي فصين ثوم مهروسة طبعا. الحين صار وقت آخر شيء اللي هو الملح، وكمان عندي البهارات. مرة يا جماعة الخير يفرق أي أكل، سواء وجبات رئيسية، سواء حشوات، سواء أي شيء، مهم جدا نتأكد من نوعية البهارات، إنها تكون منظفة ومغسولة، وتكون مطحونة بالطريقة اللي تناسبها، بحيث إنها يعني طعم الأكل بدل ما تضيف يعني نكهة بسيطة تضيف نكهة تكون تستاهل إنكم تحطونها على أكلكم. الحين رجعنا للعجينة. شوفوا تبارك الرحمن كيف العجينة، يا تبارك الرحمن، تضاعفت وانتفخت معاي. بس ترى في ترك مرة مهم، ما نعجنها ولا نضغط عليها ولا أي شيء. راح أطلع الهواء اللي فيها بهذه الطريقة عشان تتكور معاي بطريقة مرة مضبوطة، وبدون ما إن الجلوتين يصير عندي يسحب تعرفون لما تجون تفردونها كيف إنها ما تنفرد معكم بسهولة. ليش؟ لأنه الجلوتين عندي رجع انشد، أو العجينة عندي بدأت يبيلها وقت عشان ترتاح. فلما نطلع الهواء بهذه الطريقة راح ترجع معاي، ما راح تغلبني لما أجي أكور العجينة. المهم راح أرجع كمان أخذ قسمة وراح أكورها بهذه الطريقة. طبعا الناس تتابعني دايما تعرف قديش أنا شرحت هذه الخطوات بالتفصيل. قناة مليانة فيديوهات شرح، مرة أحب أشرح لكم كل نوع من المخبوزات وش التركات الممتازة اللي تطلع معانا بإذن الله بنتيجة مرة تكون ممتازة. حطيت شوية جبن، طبعا عندي مكس أجبان يعني موزاريلا على عكاوي على أي شيء، ضفتها وأضفت معاها الخلطة اللي احنا سويناها باللحم المفروم. وبس راح أطويها من اليمين وراح أطويها من اليسار وراح أطويها. ومن الآخر هذا التريك ترى مرة مهم، يمنع انها تنفتح جوا الفرن لما تدخل الفرن. راح أسوي معكم واحدة ثانية. راح أحط الخليط اللي سويناه وبعدها ملعقة كمان جبن، وبس راح أثني هذه الجهة والجهة الثانية، وبس راح أبدأ ألف بهذه الطريقة. شايفين كيف تبارك الرحمن خيوط الزعفران على العجينة كذا معطيتها جمال، والله العظيم تفتح النفس. أنا بالنسبة لي وأنا قاعدة أشوفها على الواقع جمالها جمال، يا تبارك الرحمن. الحين دخلتها طبعا على دهنتها بكريمة الطبخ ودخلتها على فرن مسبق التسخين. طبعا بعد ما لفيتها وخلصت خليتها ترتاح لمدة نص ساعة بما يسخن الفرن عندي. بعدين دخلتها على الفرن تقريبا 25 دقيقة، لا من 25 دقيقة ل30 دقيقة، مو أقل من كذا. بعدها راح أطلعها وراح أخليها ترتاح تماما، أدهنها بدهنة زيت خفيفة، وبعدها راح أخليها إلين تصير دافية معاي أو بدرجة حرارة الغرفة. يا تبارك الرحمن الحين راح تستمتعون بإذن الله إذا صرت هذه المرحلة بأحلى فطاير، خفيفة مرة وهشة مرة. والحلو أحلى من كذا إنه معاكم إلين 5 أيام تستمتعون، تطلعون تسخنون تاكلون وبألف صحة وعافية عليكم. شوفوا قديش طرية وريحتها تبارك الرحمن، الزعفران معروف ريحته جميلة جدا، فتخيلوا مع مخبوزات ولا أحلى من كذا. أشوفكم في فيديو قادم، أستودعكم الله الذي تضيع ودائعه.